هذه واحد الرسالة للبنات. الا كنتي بنت سمعي هذه الرساله، مهمة لك. الاغلبية ديالكم، كنأكد بلي ماشي كلشي، كديروا علاقات من خلالها كاينه اللي غير كتفلى، يعني عارفه بلي غير كدوز الوقت، وكاينه اللي كتكون جديه، كتكون الصراحة غادا بنيتها معقوله. بعبارة اخرى كتكون كتشوف داك الشخص الحب، الحنان، العطف، كتشوف فيه الشخص اللي غتكمل معاه حياتها. كاين اللي للاسف اللي كتعطيه كل شيء حتى الشرف ديالها، حيت كيطمعها وكيلعب عليها بطرق خيالية بلي هو فارس الاحلام، وحقا اش كتقولي راكي مراتي، وهي كتثيق حيت الحب كيعمي لها عينيها وكتخاف يمشي عند واحدة اخرى. كيستغلوا هذه الفرصة حيت الصراحة الدراري دياب كما سبق لي وقلت. انا ما نحيدوش اللوم على هاد البنت، نقولوا راه مسكينه، حيت كان بامكانها ترفض وتقول له انا بغيت داكشي في الحلال ولا بغيتيني نصبر، ولكن ما صبراتش. الله بطبيعة الحال كيبارك في الحلال وبطبيعة الحال ما كيباركش في الحرام. اذا غنلومو حتى الدري اللي هنا عنده الذنب الاكبر حيت استغلها. هنا الا كان بصح باغي هو غادي يصبر، كان غادي يصبر، ما كانش غي يمثل عليها ويلعب عليها شحال من حاجة باش يوصل داكشي اللي بغا. وإلا كان ولد الحرام غيقول لها والو، انت ما حاساش بيا وما كتثقيش بيا وشي هضره، حتى تولي هي اللي ظالمه كيتفارق معاها. وكاين اللي تبارك الله عليها شاده راسها مزيان، oui هي في علاقة معاه لكن في حدود، ما غاديش تمشي معاه لشي خلا، ديما محترمه راسها. اغلبية الدراري الصراحة للاسف الشديد غير كيتفلاو، كيدوزوا الوقت كلها والنوايا ديالو، ملي صافي كمل منها وكيوصل داكشي اللي بغا او كيبغي المعقول وكيقول لماما تخطب ليه الجايحه اللي ضربو هو بيها. كيجي عندك البنت مسكينة اللي دايرة فوق كل شيء، لدرجة ممكن كتفضلوا على والديها، وكيتفارق معها بطريقة واو كتخلي الامر يبان بحال البنت اللي بغات تفارق معاه. كيقول لها سمحي لي راني باغي لك مصلحتك، انا ما صلحش ليك، كنتمنى لك غير السعادة. الوعره كاع هي ملي كيقول لها 1000 واحد يتمنك، سعادة هذا اللي غتكوني من النصيب ديالو. وكنت داير المصيبة الكحله. علاش هنا البنت كتفارق معاه وهي عندها واحد الفكرة وحقد تام وشامل بجميع المقاييس اللغوية على ان الجميع الدراري ما كيسواوش، كلهم بحال بحال وكلهم ولاد الحرام وغير كيكذبوا. بلاتي اختي تسناي واحد شوية، راكي غلطه، oui هذاك ضحك عليك استغلك بابشع الطرق، ولكن راه ماشي العالم كله بحالو. كاين دري كان ممكن يدير المستحيل على قبلك غير باش يشوف الضحكة ديالك، كاين اللي كان عمرو ناوي يقرب لك في الحرام، كاين اللي كان ناوي يجي نيشان لداركم، غير الفرق انك ما تلاقيتوش وصافي. ممكن اللي وقع لك كان حاجة زوينة باش تفيقي وما تبقايش تايقه بزاف، oui ولكن ماشي لدرجة تعطي حكم على كل شيء وتردي كل شيء ولاد الحرام. ما كنقولكش بقاي تجربي حتى تطيحي في ولد الحلال، لا، اللي كنطلب منك وكنطلب من كل بنت هو فقط تغيير التفكير ديالك وتفتحي قلبك مرة اخرى، ولكن هذه المرة بحذر، وتعرفي مزيان فين كتحطي رجليك، ويبقى عندك داك الامل ولو قليل انه كاين ولاد الناس، حيت كيف كاينه انت وكاينه هذيك وكاينه الاخرى وبزاف البنات، باش حتى حنا نبقاو نقولوا oui مازال بنات الناس راه كاينين الصراحة وباقيين ولاد الناس.